كان يا مكان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان، كانت الريشة تقهر الميزان، وكان العمى يتخطى الاسوار والحيطان، وكان الشيخ يقطع الويدان، والعرسه كانت تغدي القبيلة وتزيد الجيران، وكان حتى كان. وفي دوار بعيد ما كان عنده عنوان، عاشت غلاله في اسره فقيرة، الام مريضه مسكينه، والاب فقير معدوم، والخوت صغار مساكن، الا فطروا ما يتغداو، والا تغداو ما يتعشاو. باختصار الفقر كان خوهم وصاحبهم بالليل والنهار. وغلاله كانت زينة، لا الفقر خلاها غبينه ولا الجوع خلاها حزينة. الشعر كي الليل كحل وطويل، والعينين عسل مصفي، والروح خفيفة ولطيفة. وبنات الدوار كلهم على زينة حاسدينها، والحاسد كيطيح في شر فعالو. واحد العام حمل الواد وهاج على الدوار، وهلع الزرع والبهيمه، وما بقى في دار غلاله ما ياكل الصغير ولا الكبير. ماتت الام مريضه، وزاد الحزن على الفقر، والضحكه هجرت الدار، وحلت محلها الدمعة والمرار. هنا الاب قرر يتزوج ويجيب ام جديدة للدار، لكن هاد المرة ما حسنش الاختيار. عوض ما تكون هاد المراة الجديدة ام حنينه على الوليدات الصغار، كانت مرات اب قاسية ما تسكن قلبها رحمه ولا شفقة. كانت غلاله اكثر نصيب من قسوتها، الحسد عمالها البصيرة، الشغل الكتير هي تديرو، والحطب هي تجيبو، والما تسقيه، وكل هذا باش يدبل زينها ويضعف عودها. ولكن غلاله يوم بعد يوم يزيد جمالها ويزيان عودها، ومع الايام ما بقات بيد قاسية القلب حيله، غير شي مرضى ولا قتيله. وفي يوم كتير البرد والشتا رسلت غلاله للغابه تحطب، وتبعتها قاسية القلب. ايوا ملي غلاله توسطت الغابة طاحت عليها الضبابه، قاسية القلب لقاتها فرصة، جات من وراها ورماتها بحجره للراس، وبسرعة حفرت لها القبر ودفنتها. طارت بالفرحه، لا الغاشي شاف الحفرة ولا شاهد شاف مجرى، ونسات قاسية القلب ان الله اعظم شاهد. فاقت غلاله ولقات قدامها وجه قبيح، صاحت وصرخات، لكن مول الوجه القبيح ابتسم وقال: لا تخافي يا غلاله، انتي ماشي في قبرك الصغير، وانا ماشي منكر ونكير. شفت اش دارت لك قاسية القلب، وتسنيت حتى غوات الغابة وطلعت الضبابه وجبتك لعندي، وهنا عليك الامان. شافت في غلاله وقالت والخوف باين في عينيها: وشكون انت مولاي الغول؟ ابتسم الوحش مرة اخرى وقال: انا كيف ما قلتي غول، ولكن ماشي بحال قاسية القلب، سكنت الغابة من قديم وعمري ما اديت شي واحد من البشر. دورات غلاله عينيها وما شافت غير الليل والظلام، وقالت: واش هاد المكان ما تعرف ليلو من نهارو؟ جاوبها الغول: هذا بير قديم نشف الماء منه وما بقى يجي حد يسقي منه، شديتو سديتو سكنتو. هنا خافت غلاله وقالت: سديتيه؟ اذا ما كاين اللي يسمع صراخي الا كانت نيتك الادايه. جاوبها الغول: يا غلاله قلت لك عمري ما اديت شي مخلوق، ولو كنت نويت الادايه لاديت قاسية القلب هي الاولى. انا بغيتك تعيشي معايا وتونسيني وبحديتك تسليني، وراه ظلام البير خير لك من ظلام قاسية القلب. الا رجعتي ليها غادي ترجعك للحفره تاني. بدات غلاله تحس بالارتياح وقالت: موافقة يا مولاي الغول، لكن ما نوعدكش اني نعيش معاك عمري كله. فرح الغول اخيرا ولا عنده انيس من بعد ما كان عنده لا صاحب ولا جليس. شافت غلاله البير ودورت عينيها على اليمين والشمال، وشافت باب مسدود. سولات الغول على امر الباب. الغول تبدل لونه وغلاض صوته وقال: الا هذاك الباب باب قبيح، لا هو ليل صريح ولا نهار فصيح، الداخل منه غدار الا طمع في النهار، والطامع فيه مقتول واخا يهيج بالاعذار. كانت غلاله فاطنه وذكيه وفهمت المقال وما بيناتش الغول وكفات على السؤال. ومرات الايام وبدات غلاله كتولف الغول وظلام البير، وبصراحة كان الغول طيب معاها، ما خلاها من خصوصا من حتى حاجة، الماكلة المخيره تاكلها، والكسوة الغزالة كسوتها، والكلمة الطيبة تسمعها. ومع الوقت محات فكرة الهروب من البير من بالها، لكن امر الباب دار ليها الشوكة في عقلها، والفضول زار بالها. اش كاين من وراه؟ وعلاش وقت ما ذكراتو يتبدل عليها الغول؟ اليوم نكشف سره ونعرف امره. حطات يديها على الساقطه وحلاتو، طلات لكن ما شافت والو، طريق مظلم وطويل. خدات الشمعة بيديها وشقات طريقها، ومن بعد مده من المسير شافت في البعيد ضو كيشع يعمي البصر. فرحت غلاله بالضو، حيت كان في البير الظلام ليلها والشمع نهارها، والضو ما كانت تشوفو غير في الحلم. فرحت غلاله وغضبت، غضبت حيت خاصها ترجع للبير قبل ما يرجع الغول ويكشف سرها. وبسرعة رجعت دخلات وسدات وطفات الشمعة ونعسات. رجع الغول وحتى حاجة ما حس بها، ولكن هاد المرة جاب الغلاله هديه عجيبة. جلست غلاله بين يديه كيف العادة وسولته: اش جبتي ليا اليوم؟ جاوبها الغول: هاد المرة جبت لك اللي عمري ما جبته، جبت لك زيت الزيتون، الا غليتيها وحطيتي فيها رجليك يخرجوا يلمعوا كيف الذهب، وجبت لك الرماد الكحل، الا كحلتي بعينيك يصبحوا يبرقوا كيف الجوهر، اما الصلصال الاحمر الا حنيتي به يديك عمرهم ما يدبالوا. هنا غلاله ظنات ان الغول كشف سرها وان هذا عقاب لها، الزيت المغليه والرماد الكحل والصلصال الاحمر، حيت من قبل نصحها ما تحل الباب، حيت الباب البير حجاب، الليل والنهار هو الظلام والنور، والداخل منه غدار، هي انا اللي دخلت، ايوا اللي غدر يستحق العقوبة. قال ليها الوحش: عارف اغلاله انك شاكه فيا، ولكن الصح قلته، وجربي وشوفي. خدات غلاله الهدية منه وقررت باش تجربها قدامه باش تمحي الشكوك واوهامه. لكن المفاجاة حصلت، شافت غلاله راسها في المراية ما صدقاتش اش شافت، ولات وحده من الحور العين، العينين تيبرقوا واليدين والرجلين، وعرفات ان الغول صدقها القول وانه ما عرف والو على الباب اللي حلاته. في اليوم التالي قررت غلاله تحل الباب مرة اخرى وتعرف سر الضو في اخر الطريق. خرج الغول كالعادة وغلاله تبعاتو للباب وشقت طريقها مرة اخرى وزربات في المشية حتى وصلت للنور. قربت وقربت، اش لقات؟ لقاتو مخرج سري للبير، مخرج لروضه جميلة. غلاله ما صدقاتش اش شافت، الورد والفراخ والفراش، جنة فوق الارض، الفراخ تغني والواد كيجري، وغلاله تجري تبعاه وترش عليها من ماه، وحلات ضفايرها يتنفسوا بعد ما هلكها ظلام البير. وفي البعيد شافت غلاله قصر كبير وبعض النساء جايين قاصدين المكان كيغنيو ويشطحوا. خافت غلاله وتخبات بين الاعشاب. بدات الشمس تغيب وحسات غلاله باللي الغول قرب يرجع، ورجعت لبيرها قبل ما يتفضح سرها. ومن هذاك اليوم وقت ما خرج الغول كتبعو غلاله للروضه تجري وتلعب حتى العشية وترجع للبير قبل منه. واحد النهار خرج امير البلاد يتنزه وحس بالعطش وقصد الواد، مد يديه الماء، اش لقى تما؟ شعره من ضفيرة غلاله كيلعب بها الماء. خداها بين يديه وتسائل: واش كاينه في البلاد اللي عندها هاد الشعرة؟ ما كاين نعاس، اليوم ندق باب الديور باب باب حتى نلقى الكلام جواب. في الحين رجع للقصر وامر الخدم والحشم يقلبوا على مولات الشعرة. حتى حد ما كان عارف غلاله اللي كتجي للروضه كل يوم، وغلاله ما كانت عارفه باللي امير البلاد عليها كيقلب ويدق البيبان. وصلت الاخبار للامير ان بنت غريبة على البلاد كتجي كل يوم للروضه وتلعب وتشرب، وقبل ما الشمس تغرب تخوي الروضة، ما معروفة انس ولا جن. قرر امير البلاد يمشي للروضه ويتسناها بنفسه. في الصباح التالي حس الغول بالمرض وما خرج من البير. هنا غلاله ما كانتش جاحده، قررت تقابله وتداويه. بقى الوحش في البير يومين ويومين، باتها الامير في الروضة يتسنى غلاله تظهر. وفي اليوم الثالث رجع للقصر. في البير زاد الحال على الغول وما عرفت غلاله المرض دوا غير الدعاء. وفي اليوم الرابع مات الغول وحزنت غلاله وبكات، حيت كان الغول بوها وامها وخوها وصاحبها. فات النهار وغلاله عليه باكية، لكن ريحته بدات كتفوح، حيت كيشتو الوحوش ماشي بحالنا ودمهم ماشي بحال دمنا. غطاتو غلاله وخرجات للروضه. ملي خرجت كانت عارفه ان البير ما ليه رجوع وما كاين هنا اللي يحميها لا من البرد ولا الجوع. كانت خايفة كالحمل اللي ضل الطريق على ميمته. وهي جالسة شافت في البعيد عوده هربانه ومن وراها رجال تابعينها بحال الحياحه. خافت غلاله والعودة جاية قصدها، ووجدت خطاويها للهروب، ولكن العودة خفت جريتها حتى وقفت قدامها وقربات. مسحات غلاله على وجهها حتى هدات. وصلوا الحياحه وما فهموش اش جرى. العودة اللي ما قدروش يروضوها هاد ايام روضاتها غلاله في دقيقة. قرب كبيرهم وخدا الجام وسول غلاله شكون هاد بنت الناس. خافت غلاله من الجواب وخافت ليكونوا هاد الرجال اقصى من مرتبوها، وقررت بفطنتها وذكائها تعطيهم جواب يمنعهم منها. انا اللي خلى اليتام وسكن الظلام، وخلى العروش وسكن مع الوحوش، ودابا الوحش هالك والباب سالك، يا نكون بينكم ضيفه ولا ضيفه على دار الخليفة. كبيرهم ما فهم كلامها وقال هاد البنت امرها عظيم وما يفهم كلامها غير الشيخ الحكيم. ومشاو جروا العودة ورجعوا للقصر. ملي رجع للقصر حكى للاميره الشاف من غلاله. هنا الامير عرف باللي هي البنت مولات الضفيره اللي عليها كيقلب، وبسرعة خرج مع الخدم جنب الواد فين شافها. كانت غلاله مازال جالسة حيره فين تمشي وتبات ليلها. وقف الامير قدامها وتسحر بزينها وشبابها، اما هي وقفت خايفة. الامير بين امير من لباسو وقالت ماشي انا اللي هربت العودة، راه هاد السيد اللي معاك. ضحك الامير وقال ماشي العودة جيت، ولكن جيت نشوفك. وشاف الامير ضفايرها وعرفها مولات الشعر الطويلة. ايوا قص الامير قصته الغلاله وقصت عليه قصتها، واندهش من اللي سمع منها ما يجرى ليها، وتفتن بفطنتها وذكائها، وعرض عليها الزواج والعيش في القصر. فرحت غلاله بالعرض وقبلت، وعرفت ان الصبر اخر نيل المراد. في القصر كانت ثلاثة الجاريات حاقدات بغاو يفوزوا بقلب الامير باي طريقه، بالسحر وبالشعوذه، حيت الا فازوا غيوليو اميرات وملكات من بعد. ملي دخلت غلاله للقصر كانت كالبدر والنجوم دايرة به، الخدم والحاشا سيدي تناوبوا على خدمتها، الحرير هي تلبسو والجوهر تزين به، وهذا الشيء شعل نار الحسد والغيرة في قلب الجاريات. بقى 3 ايام على العرس. في الليلة الاولى تسللت وحده منهم لبيت غلاله باش تشوف اش كدير باش تكون في هذا الجمال. ايوا شافتها كتغلي الزيت وتغمس فيه رجليها وتخرجهم كيلمعوا بحال الذهب. وقالت الجارية في سرها ساهله مهله، زويته مغليه ورجيلاتي لمعوا ليا. وبسرعة سدات عليها بابها وغلات الزيت وغير حشات فيها رجليها حتى فضحات الدنيا بغواتها وحرقات رجليها، ومن داك اليوم ولات تسحف على يديها. اما الليلة الثانية تسللت الجارية الثانية لبيت غلاله وشافتها كتكحل عينيها بالرماد الكحل. قالت الجارية في سرها ساهله مهله، كاين العود والرماد موجود، ما نعس ليلة حتى نضربها بتكحيله. ايوا وجدات الكحل وتسمرات قدام المراية، غير بدات كتكحل فرحانة وحلات عينيها حتى لقات راسها ما كتشوف غير الكحل والظلام. دا ليها الحسد البصر وعمى ليها البصيرة. في الليلة الثالثة الجارية الثالثة ما كانش زهرها احسن من خواتاتها، حتى هي تسللت لبيت غلاله وشافتها كتحني يديها بالصلصال الاحمر. فرحت وقالت ساهله مهله، نعس محنيه ونفيق مهنية. مشات الجارية لبيتها، خلطات الصلصال الاحمر بالماء وطلصات يديها ورجليها ونعسات. في الصباح ملي فاقت لقات يديها ورجليها تحجرات وما بقات قادرة على حركة. وعرفات الجاريات ان الحاسد غادي للخسران مهما طال الزمان. وهكذا واخيرا حلات الفرحة بوابها الغلاله، وانطلقات الفرحة في البلاد السعيدة، وداز العرس 3 ايام فرح فيها الصغير والكبير والغني والفقير. واللي زاد من فرحه غلاله انها عرفات ان مرات باها قاسية القلب ماتت بمرض قبيح، وباللي الامير قبل يجمع الشمل. وهكذا سالت حكاية غلاله، حيت غلاله ما بقاتش غلاله، سكنت قصر كبير وتسمات بشمس الضحى، لاله شمس الضحى اللي كان في زمانها الخير والخمير، لا ظالم ولا مظلوم ولا غالب ولا مغلوب. ومشات حكايتي من واد لواد ومن بلاد لبلاد، يحكيها الجداد للصبيه والحفاد. وشكرا.